السلام عليكم احبابي. اليوم راح نقدم لكم وصفه صحية وسهلة التحضير للغداء او العشاء. نبداو عندي هنا كوسة مقصوصة قطع صغيرة، وهنا عندي فلفل بين حلو مخلط بين حلو وحار، هنا عندي ربع فصوص ثوم مكرفجه، هنا ملعقة صغيرة من الملح. نروحوا للتحضير. نحضر مع بعضنا خالتي. هنا عندي ربع ملاعق زيت، هنا هذه ديروا نار قليله ضعف الزريوات هكا. ملح خلطه مليح. تحبيها الأكلة أنا؟ أنا نحبها بيا. خفيفة وبنينة. بنينة بزاف وصحية، مفيهاش دهون. خلطوه مع الفلفل هكا، نخليوهم يسيبوا الماء تاعهم ويطيبوا. نديرو لها هكا، لا هكا نخليوها تحت نار قليلة حتى تستوي. للنتيجة النهائية تاع الأكلة تاعنا الصحية. هنا sauce tomate اختياري، اللي يحب يعمل من فوق ها ال sauce tomate يعمل. تحبيها ب sauce tomate نتايا؟ انا نحبها ب sauce تكون بلا sauce tomate، تجي روعة، ذوقها ولا أروع، ولا أروع، وصحية وسهلة التحضير. نتمنى يا ربي تجربوا الوصفة وتعجبكم. اعملوا لي اعجاب للفيديو واشتركوا لي في قناة وصفات ام سائد باش نعمل الوصفة اللي نعملها تلحقكم. سلام عليكم.